بسم الله. حتى خويا يديك وركابيك، جمع رجلك، جمعها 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 جمعها، لا جمع رجلك جمعها. قول لي خويا بغيت نسولك. نعم. هاد السيد هذا كان مجوج من 2016، دابا تقريبا من 2016، من 2016 هاد السيد هذا كيدوي على الزوجة ديالو، حصلها شحال من مرة، شحال من واحد، وحصلتها في التليفون، والد معاها بنيه، طايحة مع واحد الفقيه، ما نقولش لكم فينا بلاصة، والسيدة يعني كتخرج بدون شعور، الوحدة الليل، جوج الليل، 3 الصباح، ياك اخويا؟ تيصوني التليفون. ها؟ كيصوني التليفون وما كتبغيش تجاوب. وما كتبغيش تجاوب، يعني باش تعرفوا راه كاينه شي حاجة، علاش ما تجاوبش؟ خصها تجاوب قدام راجلها عادي، والتليفون علاش غيتجاوب مع 2 ديال الليل ومع 3 ديال الصباح؟ راه كاينين بعض العيالات اللي كتسمعها كدوي وكدير وما عرفتها شنو، ولكن راه ما كتخرجش للطريق، وداك اللي كتلقاها ساكته، كتلقاها ساكته وتقول لك نخاف الله ونخاف هادي، هذيك اللي ترد الانسان يرد معاها البال. اما اللي كدوي وتغوات وداك الشيء، هذوك ما تخافوش من هذيك، هذيك حاطه في وسط 1000 راجل ما تقدر دير والو، انك تخاف الله، تضحك معاك وكل شيء. وديك اللي تلقاها ساكته ودير راسها زعما راها شي حاجة زعما، هذيك الواحد هو يدير منا attention. بحال ما هاد السيد كي كانت بالنسبة للزوجة ديالك، كنتي كتحس بها مزيانه عادية؟ خويا في الاول لمدة شهرين 3 شهور مزيانه عادية. لا قبل يلاه تزوجتي بها. لا عادية. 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 كتقول لك يعني بحال كتبين لك راه متدينه ولا شنو ولا؟ كنتعاونوا على كل شيء، كنتعاونوا على الزمان، انت اللي ما عندكش انا عندي، واللي عندك راه بحال ديالي انا. مدة شهرين صافي تقلبات ديك السيدة، ما بقاش كما كانت. تتقول لك اودي شوف هاد الحالة اللي دارت له، ما بقاش كيفكر في الزواج ولا يفكر يمشي لعند والديه. الا مشى عند والديه، درت محاولات الزواج، مشيت خطبت. مشيت خطبت، خديت مع هذوك الناس مده شهر، جاني التليفون من عندها النيت. صافي السلام عليكم، ورا المغرب بخير هانيه لاباس، شكون معايا؟ قلت لك فلان انت. قال لك اودي علاش انا قلت لك النهار الاول غادي نرجع وما بغيتيش، دابا مشيتي خطبتي باغي تتزوج، والله الا خليتك تزوجتي، وهذاك الشيء اللي فيك والله ما يخرج منك. هي حلفت لك بحال هكا. بحال هكا. فين مشيتي درتي الرقية؟ ما خليت اي رقيه، ما خليتش شي بلاصة تما في اكادير، في تملول، في هواره، في اسفي. مشيت عند واحد راقي، دوزت عنده 3 ايام، اللي دوزت عنده رجعت 7 ايام، رجع ليا داكشي. يعني اش كيقول لك؟ راه يعني بواحد المفهوم، راه سلم، راه خرج، راه لا ما كينطقش داكشي، ما كينطقش، كنحس بشي حاجة كتمشي ليا في رجلي بحال النمل. حنا غادي نشوفوا، والله يشافيك. يا بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يلا طلع عطيني سميتك، شو سميتك؟ شو سميتك؟ يلا سير دغيا، شو سميتك؟ شو سميتك؟ عطيني سميتك، عطيني سميتك ولا لا؟ ها؟ عطيني سميتك ولا لا؟ اش بغيتي عند هاد السيد هذا؟ ما بغيتيش يتزوج، ها؟ غادي تتكلم ولا لا؟ واش غتكلم ولا لا؟ ولا غنعور لك هاد العينين ديالك؟ ما بغيتيش يتزوج، واش غتعطيني سميتك ولا لا؟ يلا سير بدغيا، سير بدغيا، سير بدغيا، عطينيك وعد، ها؟ ما تقولش. واش غتعطيني سميتك ولا لا؟ زيروا لي بارك الله فيكم وعليكم، زيروا لي زيروا لي زيروا لي مزيان. كبوا لي كبوا لي الماء الصبار، الماء الصبار في اللسان ديالو، في اللسان ديالو، في الفم ديالو، في الفم ديالو، في الفم ديالو. زيرو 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 بارك الله فيكم عليكم. زيرو زيرو مزيان، زيرو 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 زيرو. كتفوا لي يدو من القدام، كتفوا لي يدو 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 يدو، اليدين اليدين اليدين. كتفوا لي يدي، كتفوا لي يدي بجوج، كتفوا لي يدي بجوج، كتفوا لي يدي بجوج، كتفوا لي يدي، كتفوا لي يدي، كتفوا لي يدي، كتفوا لي يدي، كتفوا لي يدي. واقسمت عليكم بلا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. تبطيل السحر، تبطيل السحر على الزواج، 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 على الزواج. تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر في السلحفاة، تبطيل السحر في السلحفاة، تبطيل السحر في السلحفاة، في السلحفاة، في السلحفاة، في السلحفاة، في السلحفاة، في السلحفاة. تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر. إن الله سيبطله السحر، إن الله سيبطله السحر، إن الله سيبطله السحر، إن الله سيبطله. فكوا للعقاد، فكوا للعقاد، فكوا للعقاد، فكوا للعقاد. في الثوب الأسود، في الثوب الأسود، في الثوب الأسود، في الثوب الأسود، في الثوب الأسود. فكوا للعقاد، فكوا للعقاد. 21 عقدة، 21 عقدة تفك بإذن الله، 21 عقدة تفك بإذن الله، تفك بإذن الله، تفك بإذن الله، تفك بإذن الله، تفك بإذن الله. تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر. إن الله سيبطله السحر، إن الله سيبطله السحر، إن الله سيبطله السحر، إن الله سيبطله. تبطيل السحر على الزواج، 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 على الزواج. فكوا العقد، فكوا العقد، فكوا العقد. تبطيل السحر المدفون، تبطيل السحر في المدفون، في المقابر، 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 في المقابر. تبطيل السحر في المقابر، تبطيل السحر في المقابر، في المقابر، في المقابر، في المقابر، في المقابر. تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر، تبطيل السحر. إن الله سيبطله. وأقسمت عليكم بلا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم وعليكم. بطلوا لي داك السحر اللي بدفون. كتحس براسك خفيف؟ ها؟ الحمد لله. الصحة ديالي دابا خفيفة الحمد لله. عمر شي واحد قال لك راه مدفون في الروضة؟ لا، ملي كيقرا لي واحد السيد في الخمسية تاع المرا ديال هادشي ديال المدفون، الرجل اليسرية واليد اليسرية ما كتزكاش. حيت هو مدفون في الروضة في المقبرة. عمر شي واحد مشيتي عنده جلب لك السحر حطو لك؟ جبد ليا واحد اخر، جبد ليا الصبيحه ديال البغل، جبد ليا واحد العظم، جبد ليا واحد العظم واحد. سمعتو واحد دار لي جلب السحر، ولكن هو باقي مريض باقي كيطيح. علاش كنقول لك ديك جلب السحر راه ما منه والو، ما كاين حتى شي حاجه من ديك جلب السحر. جبد ليه صبيحه قال لك، باش عرفتيها ديال البغل؟ ممكن ديال الحمار ولا ديال العود، باش عرفتيها ديال البغل؟ المهم هي راه حديد وفيها مسامر وواحد عظم. قول صفيحه وصافي، ما عرفنا واش ديال الحمار ولا ديال العود ولا. بغيت نسولك، هاد الفقيه هذا اللي جبد لك هادشي واش نقي ولا موسخ في حالته؟ واخويا راه في الحانوت، كنمشي عنده الحانوت راه نقي في الحالة ديالو، ولا في الدار واش كيعمل داك الشيء ولا العلم الله. جيت عنده انا الحانوت نيت باش قلت شي هو عنده حانوت؟ عنده حانوت. ايوا باين ما كاين والو، هذا ملي عنده غير حوينيت باين ما كاين والو. كيبيع هادشي ديال العشوب. كيبيع هادشي ديال العشوب حتى تحت كيقرا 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 حتى طاح داكشي في الغرفة فين جا العلم الله. فين كاين هذا السيد هذا؟ كاين تما نيت غير حدايا. فين بلاصة؟ بيكرا. ها؟ بيكرا. ديكرا؟ بيكرا بيكرا. بيكرا بيكرا. بيكرا. فانا واحد اكادير. هو ما كاين والو. ها انتم شفتوا الخوت، هو دا اللي جلب السحر، ولكن باقي السيد مريض ما كاين والو. وتا داكشي اللي جاب ديال الصفيحه داكشي ماشي ديالو هو، هذاك الشيء كيحطوه في الحانوت عنده ولا في الدار الفوق وصافي، كيجمعوا داك الوسخ، لان هذا الانسان كتكون فيه عيشه الموسخه وهي اللي كتخدم معاه. ما خليت اخويا يجري تنسال من 2016 وتقول داكشي اللي صورته من الفيرما، واحد الساعة من الفيرما كنقول غنمشي بحالي. خدام في الفيرما؟ كنقول صافي. الفيرما ديالاش؟ ديال واحد الشركة تقول ديروك. واش الفلاحة؟ الفلاحة. الفلاحة، اش كديروا الفلاحة؟ هادشي ديال المطيشه، ديك السيريز ديك الرقيقة. هذيك الصغيرة؟ المكركبه الصغيرة. خدامين تمايا. واحد النهار جيت عند الشاف صافي. داير لاصيرات تمايا. لاصيرات مليت، قلت له الشاف انا غادي بحالي الله يعاوني معاكم، واش هادشي اللي تقولها فلان؟ قلت له صافي انا تقدر يرزق من هنا. قال لي لا والو، قال لي انا كنعرفك خدام ناضي ساكت ما غاديش تمشي. قلت له انا غنمشي. قال لي سير ارتاح واحد 3 ايام ولا 4 ايام ورجع. شو مسكين. اللي بنادم مزيان كيبغيو الناس. قال لي سير ارتاح ورجع لحالك. هاد النقطة هادي خصكم تفهموها المغاربة، اي واحد يدير لكم جلب السحر ما كاين والو، كيبقى الانسان ديما مريض. شحال واحد كيدير جلب السحر ب 3000 درهم، ب 2000 درهم، ب 5000 درهم، كيبقى جبتو لك انا حطيتو لك، داكشي ما كاين منه والو، كاين حتى شي حاجة من داكشي. وقالت لي والله شي واحد ما يسول فيك، قال لي والله شي واحد من العائلة دابا كنلاحظهم ما بقاوش يسولوا فيا كما كنا في الاول. انت دابا باغي تتزوج؟ انا باغي نتزوج ان شاء الله. صافي حنا ندبروك على عروسه باذن الله ان شاء الله، باذن الله ان شاء الله الا بغى ربي سبحانه هو. انا غندبر لك على عروسه صافي مزيانه. الله يرحمك. لا جات من يدي انا مزيان. مرحبا. شحال من راجل مسكين باغي يتزوج، انا راه تبعت. وشحال من مرا شحال من بنت مسكينه باغا تتزوج، زعما صراحة يعني الخير كاين في البلاد، الناس باغا تتزوج ولكن ما لاقياش معامل، ما لاقياش معامل. كون لاقيه معامل الناس غتتزوج. ولاو الشباب ديال اليوم ما بقاش كيبغيو يتزوجوا كاع، ولاو كيخافوا، كلشي ولا كيخاف. اللي عنده شي دار يبغي يطلق ولا شي حاجة، المشاكل خصو يعطيها النص ديالها، المصاريف ديالها، تهز عليه نيفها للسما كما دار معاه وحله مشكلة. كاع الناس ولات كتخاف، مابقاوش يقدروا الناس يتزوجوا، ما بقاوش الناس كيقدروا يتزوجوا. وتا هاد البنات ديال اليوم ما كيحشموش، ما بقاش الزواج، الزواج مشى من التسعينات صافي، الجيل ديال التسعينات تما ديك الساعة كان الزواج، اما دابا ما كاين والو، واخا تجيبها من العروبية ما تعرف والو. ولكن الا جيتي للمدينة راه كتبلد، كتولي باغا تلبس ولا باغا تخرج ولا باغا بزاف د الحوايج. غير هو الانسان اللي باغي يتزوج يعرف مع من، يسول الجيران كيدير هذيك السيدة بعدا، كاين هذيك اول حاجة واش مزيانه ولا خايبة، يشوف باها كيدير، اللي يكون باها خارج للطريق، خوتها كيكونوا خارجين للطريق، وياك الواحد ما تشوفش المظهر ديال البنت، ما يغركش المظهر، شوف السيدة كيفاش دايرة، ممكن كتعجل الله يستر، كتقرقب، ممكن كيكون با خارج للطريق، كيكونوا خوتها خارجين للطريق، هي ما كاينش اللي يسول فيها وما كاينش اللي يدوي فيها وما كاينش اللي يقول لها حتى فين مشيتي. ديما الواحد اللي بغى يجي، اي وحده باغي يتزوج يسول الجيران هما الاولين، ما يسولش غير واحد، يقدر هذاك السيد يكون ما كيدويش معاهم، يسول هذا ويسول هذا ويسول من بعيد ويخطب ويصبر شوية. لما يدخل الدار ويلقى الام كتهضر والاب ساكت، هذاك غير هرب، غير بعد، غير بعد، يعني كتقلب على المشاكل. وما تزربش في الزواج، رزان وشوف البنت كي دايرة، واخا كتخرج معاك عام عامين 3 سنين، ولكن شوف الاهل ديالها كي دايرين، هي راه ما تبينش لك الضعف ديالها، راه تجلسها في القهوة تشرب لك نص ديال العصير، وهي راه كتشربها باتاي في دارهم، عصير عمرو ما جا في فمها، ملي تجلسها في القهوة تزرب لك نص كاس ونص كاس تخليه، كدير راسها راها شبعانه زعما راها قانعه. الحبس. ياك هادشي اللي كيديرو. كي كتحس براسك دابا؟ الحمد لله. مزيان؟ الحمد لله. فين كان كيضرك، يدك ولا رجليك؟ كانت اليد اليسريه والرجل. ورجل. شفتوا هاد السيد هذا كيفاش كان كيتركل؟ علاش؟ حيت السحر خصو يتبطل. تصيفط الجنود ديالي الحمد لله بطلوه، عاد ما بقاش داكشي. انا خادم السحر اللي كاين تما صافي سالاو معاه. يلا خوتي السلام عليكم. واخا بديت كنطول شوية في الفيديوهات لان الناس اللي كيجيو عندي كيقول لي عبد الله يجازيك بخير الفيديوهات ديالك ما شاء الله عليهم، ولكن بغيوك تطول واحد شوية. انا راه دقيقة 5 دقائق راني سالي، ولكن هما كيبغيو نطول لهم الفيديو. علاش؟ يعني انسان كيستافد في الفيديوهات ديالي. يلا السلام عليكم.